السلام عليكم، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. يلقاكم هذا الفيديو كلشي على خير وبخير يا ربي. ها زيتونه جمعتها وجاتني النجا. كما شفتوا متتبعي العزيز، حنايا تغدينا. من بعد ما تغدينا هبطنا كنجمعوا هاد الورق هذا نتوما كتشوفوه. زبرنا الزيتون، نقصنا منه غير شوية. هاد الوقيته ديال الزبير الزيتون، عنده شي زيتون كيزبرو، كينقص منه شويه، كيحيد له العواد الزايدين. وحنا جينا دابا نجمعوهم، قصهم الناس واحد السيد البارح وجينا كنجمعوهم. الخبيز راكم عارفين، الفران المسيرة كياكل كلشي، كيبغي ياكل كلشي وكيبغي بحال هاد العواد هادو. ما كنتش كنسخن، كيجي الخبز غزال تبارك الله. انتم معنا متتبعين العزاز، بغيت نشارك معكم اليوم هاد الجميع ديال الحطب. وجيت انا وخواتاتي كما كتشوفوا، نطلبوا ربي يرحمنا برحمته، الله يعمر ربي يرحمنا ويعطينا شي ريال اللي تجي على قدنا، ماشي ما تجيش مجهده، ما تجيش. المهم ربي يرحمنا ان شاء الله يا ربي، وكنتمنى يا ربي تدعوا معنا ومع كل شيء. هانتوما معنا متتبعين العزاز، انا غادي نجمع. مازال الزيتون في العواد. السقاطه اللي سقطوا لنا ما كانوش صحاحين، سقطوه ولكن خلاو فيه الزيتون. الشميشه ما نقول لكمش يا متتبعين، الشميشه حارة هاد النهار هذا. نطلبوا والله يمكن تكون مطروده، غادي تجيب لنا. حنا كنقولوا بحال هكايا كتكون الشمس حارة، كنقولوا راها تكون مطروده، غادي تجيب لنا الشتا. ايوا نطلبوا ربي يرحمنا ان شاء الله يا ربي. عرفنا شنو مدرج علينا، لا الشتا ولا الشمس، ان شاء الله ما يكون غير خير. وانا غادي نزيد الاخرين مبعدين عليا، وانا راني جالسة غير في القرب. العواد ما كاينش. هانتوما مدحلين الزيتون مدحلل. غير حاجة بزاف. ايوا خليكم معانا المتتبعين العزاز نجمعوا. هانتوما معانا المتتبعين، واحد اختي كتجيب على ظهرها. كتجيب على ظهرها وانا لا، كنلقطها غير من هنايا ومن قريب. ايوا خليكم معانا ما تمشيو فين. ها نجمعوا زيتونه بزيتون، نجمعوه في الشاريو ثاني. شكون شاريو هنا؟ فاش كانت هاد الشبكة كان الخير موجود، كان الرزق موجود وكل شيء موجود. فاش كانت المراة كتهز الحزمة على ظهرها كل شيء كاين. شتي منين بداو الشاريونات والتراكتورات والحديد، كلشي حبس. المسكين ما بقى يخدم، صافي كلشي حبس، ما بقى حتى حاجة كتجي وحتى حاجة ما كتجي لذيذة. هي هذيك كيبقى يجي باسل. والشبكة كانت الشبكة ها انتم ياكو هكايا، هي هذيك. راني حزمت، راني كرفتها زعما. ها انتم يا متتبعين اللي بغى يتعلم، اللي بغى يتعلم الشبكة شلا تعلميه يجي لعندي تعلميهم. قولي تعلمي غير انت قدمات. ويلي هادشي ثقيل يا هالي يا حبابي، ثقيل هادشي يا حبابي. ثقيل هادشي. ها والله الا خفيف ما ثقيلش، ما ثقيلش. ايوا ها انتم يا المتتبعين المشاهدين العزاز، ها انتم. الشبكة ديال زمان، الشبكة ديال شحال هادي. ايوا هي كنت طلعيها حتى للدار. ها؟ وهي كنت طلعيها حتى للدار. لا ديك العقبة ما لاعبينش معاها. نلحقها البلاصة فين غنجمعوه باش منين يجي باش الشاري ونهزوه. ايوا ولكن الدار لا، الدار ما لاعبينش، ما درتوش معايا من الاول الدار، درتو معايا نجمعوه. خليكم معنا المتابعين العزاز، ها نتوما هما معاك حتى يشوفوك فين توصلي. راني مرا وقاده. حتى يشوفوك فين توصلي. البوطو هذا تهبط ليا هاد السميته هادي. خليته يولي له مول الشوك. طلعوا شوية، جمعوا شوية لهنا، جمعوا. عقبيلو انت غتهزي عاوتاني. كما شفتوا خوتي العزاز، حنا سالينا الكركار ديال راه عرفتو جمعنا شاريو. ايوا وجينا تنريحو تحت هاد الزيتونه ومع هاد الخضار ديال هاد الربيعه الخضراء مولايا. نتوما غير ديال السقاية المتتبعين العزاز، شنو نقول لكم، الله يعمر ربي يرحمنا وصافي. وخليتكم على خير وشكرا لكم بزاف. ايوا واللي دخلوا جداد يا المتتبعين العزاز، عاونوا اختكم ناجيه، روتي ناجيه في البادية، ما تنساوها شي من بالكم. ايوا وراكم عامليني ومساعديني لهلا يخطيكم عليا. شكرا لكم والى فيديو اخر ان شاء الله. حنا النهار هذا راه تمام ما نقول لكمش، غادي نوضوا نمشيو في حالاتنا. لا يخطيكم عليا يا ربي.